السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مطبخ ريم أو ريمس كيتشن. اليوم إن شاء الله كما وعدتكم من قبل في فيديو سابق أنني غادي نحضر معكم خبز تورتيلا أو لا اللي كنحضر به تاكوس، خبز تاكوس. فهو كيجي ناجح 100%، ومقادير اللي هما بساط ومكونات بساط. فبقوا معايا في هذا الفيديو، غادي تشوفوا طريقة التحضير ديالو. وكذلك من المميزات ديالو فهو انه رطب وما كيتهرش معنا فاش كنحضروا اي ساندويش. فبقاو معايا تشوفوا مقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجو في المكونات اللي هي بسيطه جدا. غادي نحتاجو 500 غرام ديال دقيق فورس اللي كيكون نوعيه جيده، تقريبا ما يعادل واحد 5 كيسان ديال العنبه، وكذلك 180 مليلتر ديال الماء اللي غادي يكون دافئ باش يعاوننا في العجن ديال العجين، ونصف كاس عنبه ديال زيت نباتيه ما يعادل 100 مليلتر. وكذلك غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال حليب غبره، ممكن تعوضوهم بالحليب العادي. فاش تعجنوا بالماء دافئ عجنوا بالحليب عوض الماء. وكذلك ملعقه صغيره ديال سكر خشن، وملعقه صغيره ديال خميره الحلويات او ساشي ديال خميره الحلويات بيكنج باودر ما يعادل 8 غرام. وطريقه التحضير او طريقه العمل ديالو فهي جد سهله جدا. نمشيو ونشوفوا الطريقه. غادي ناخدو في الاول واحد القصعه، غادي ناخدو واحد الصفايه اولا غربال. غادي ضروري ما نغربلو الدقيق اللي عندنا. فجميع الوصفات ضروري ما الدقيق يتغربل، فكتكون فيه واحد التكتلات هما اللي كيخليو العجين اولا اي شيء درناها ما كتنجحش معانا، فضروري ما نغربلوه. وغادي نضيفوا له النواشف، هي الملحه او السكر سنيده او سكر خشن، وكذلك 2 معالق كبار ديال حليب غبره. وغادي نضيف ايضا نصف كاس ديال زيت نباتيه في الاخير. غادي نحاول نجمع العجين غير بصبيعات يديا في الاول، وانا كنضيف الماء غير بشويه بشويه، وانا كنجبد العجين او الدقيق الفورس من الجنيبات باش ينسجموا ليا العناصر كاملين اللي ضفتهم. كما عطيتكم العبار، فبالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميزان او لا يعني ما متوفرش عندهم الميزان، فعطيتكم عبار ب4 كيسان عنبه اللي كيكونوا ممسوحين او حتى ال5، يعني نتوما على حسب نوعيه الدقيق. فبالنسبه للسوائل ممكن ياخذ لكم الماء بالزايد وممكن الحليب، فإلا ما عندكمش حليب غبره عجنوا بالحليب عوض الماء. وكذلك فبالنسبه للحليب يعني عبار هو ديال الماء، يعني 150 مليلتر هكذا او 120 مليلتر على حسب النوعيه ديال الدقيق. فكاين اللي كيتشرب وكاين اللي ما كيتشربش، يعني على حسب النوعيه. وبالنسبه للتليك فانا جمعتها بيديا، ممكن تستعملوا العجانه او روبو او لا اي وسيله نتوما كتستعملوها او مالفينها في خدمتكم. فانا غادي نحاول ندلكها مزيان وغادي نخليها جانبا ترتاح مدة 10 دقائق. غادي نغطيها ببابي سلوفان اولا بساشي، كديروها بشي ساشيه وكتخلوها ترتاح مزيان واحد ربع ساعه، يعني 15 دقيقه هكذا اولا 10 دقائق فقط، فهي كافيه جدا ترتاح لنا العجينه. وكنخليوها يعني كنجيبوها من فوق سطح العمل وكنحاول نعجنها بيدي غير عجينه خفيفه هكذا. كنلويها شويه وكنقطعها الى قطع على حسب الحجم اللي بغيتو. فانا خديتها على حجم متوسط، يعني ماشي كبار بزاف. خرجت لي هنايا 12 قطعه، فعبار 500 غرام خرج لي 12 قطعه، يعني حجم متوسط، ماشي كبارين وماشي صغارين. ممكن الا كنتو باغيين ديروهم في الاخير ميني تاكوس ممكن تكبروهم فوق هاد القطع، يعني بالزايد في الوزن، باش هكذا فاش تقطعوا ميني تاكوس غير وحيده تخرجوا منها شي 6 او 7. فانا غادي نستمر، غادي نحاول نديرهم قريصات بحال ديال المسمن، طريقه المسمن تماما. نحاول نقرصهم وغير نرش رشيشه خفيفه ديال الدقيق في اللاطه اللي غادي نحطهم فيها يرتاحوا. وغادي نكمل الكميه كامله اللي عندي ونغطيهم بواحد ساشيه او عاود كذلك او لا بابي سلوفان اللي غادي يحميهم من الهواء، يعني باش ما يتشرقلوش معانا.
والعجينه تضيع لينا. غادي نرشهم بكميه من الدقيق فرص غير قليل فقط، وغادي نغطيهم ونخليهم يرتاحوا لتاني مره. ما بلا ما وجدنا الحشوه ديال طاكوس اولا باش غادي نعمروهم الحشو ديالو، فنرجعوا ليهم ونطيبوهم في الاخر فيكونوا ارتاحوا وغادي تطلق معنا العجينه بكل سهوله. فخليكم مع الطريقه غادي تشوفوا. بالنسبه للمبتدئات انا وضحت لكم الطريقه من 0 ل10 يعني باش تعرفوا الطريقه بالضبط. فكاين اللي ما كيعرفش الطريقه وكاين اللي عاد يعني باغيه تتعلم الطريقه ديالو، فهي سهله وبابسط طريقه. فكيوجد معكم وكيعطيكم كميه كثيره ممكن تحتفظوا بها في المجمد، يعني ما غاديش يضيع معكم. كل ما احتاجيتوا انكم تعمروا لي ساندويش، خصوصا ان اللي عندهم وليدات كيقراو في المدرسه فغادي يحتاجوه بكثره. كنورقاه او ندلكو بالمدلك يعني بواحد الطريقه في ساكه تطلق معايا العجين كما كتشوفوا. كنتحكم فيها بيديا يعني ما تلتصق معايا في اليدين، ما تلصق لي في سطح العمل. يعني كنرش غير شيشه خفيفه على سطح العمل وكندلك بالمدلك، ما كتلصق لي في المدلك ما والو. فهي عجينه يعني كتبقى مرتاحه وكتنجح معايا كما كتشوفوا. كنهزها بسهوله، غنحاول نطلقها مزيان حتى يبان ليا سطح العمل، يعني نرقوها لاقصى درجه. فما نخلوهاش غليظه باش تنجح معكم او ينجح معكم طاكوس. فإلا درناها غليظ ما غاديش ينجح معنا وما يجيناش لذيذ. غادي نستمر على نفس الطريقه حتى نكمل كميه العجين اللي عندي كامله. كنورقهم كاملين وكنخلي وحده فوق وحده فما كيتلاصقوش معايا. ما تخافوش بدون ما ترشوا الدقيق. نمشيو نسخنوا في هذا الاثناء المقله من بعد ما نورقهم كاملين. هذه هي الطريقه ديالي. فماشي كنورق وحده وكنطيب وحده، لا بالعكس كنورقهم كاملين وعاد كنبدا يعني في الطهي ديالهم. كنسخن واحد المقله اللي كتكون كبيره على حجم ديال الطاكوس اللي عندنا. ممكن تسخنوا طاجين اولا مقله اولا اللي عندكم. فانا جاتني سهله المقله فخديتها وسخنتها من فوق النار لمده واحد 5 دقائق، يعني على حسب النار او العافيه تكون مهيله. وكنحط فيها ميني طاكوس اولا طاكوس الكبير هذا اللي حضرته وكنخليه من فوق النار وانا كنقلب. وما غاديش نخليه من فوق النار يعني حتى يتقرمش معايا اولا غادي يحمر لينا بزاف. فنخليوه غير يتصهد لينا من فوق النار، يعني غير ياخذ واحد شويه ديال الحراره ونحيدوه. فهذه هي الطريقه. كما شفتوا كيظهروا دوك الفقاعات. فاش يظهروا لكم دوك الفقاعات فعرفوا بلي طاكوس ناجح. فماشي ضروري ينتفخ معنا كامل، فانا ما بغيتوش ينتفخ معايا كامل. فخبز طورتيلا ما خصوش يجي منتفخ بزاف، فهو ناجح 100% وكيجي هشيش ولذيذ وكيذوب في الفم كما القطن. غير تبعوا النصائح والطريقه فهو غادي ينجح معكم 100%. غادي نبقى نقلب في جنيبات حتى يبانوا لينا هاد الفقاعات ويبدا يذهب لينا بهذا الشكل. كنحيدوه من فوق النار ونخليوه في واحد المنديل اللي نكونوا موجدين، وجانبا كنحطوا من فوقه الخبز ديالنا اللي حضرناه. نمشي للوحده الثانيه. فانا هنايا وريت لكم غير الطريقه فقط. فانا خديت هنايا الوحده الثانيه كما كتشوفوا. فغادي نعاود معكم واحد الحبه ثانيه باش المبتدئات يعرفوا الطريقه بالضبط. غادي نكملها معكم ومن بعد نمشيو نشوفوا يعني الكميه اللي درتها كامله. كتجي رائعه وسهل ماهل، يعني ما كياخذش منكم بزاف ديال الوقت. كيوجد بسرعه وممكن تحتفظوا به وتخليوه شي ساشي كتغلفوه وكتخليوه في المجمد فكيبقى هو وناجح معكم. من بعد ما كملت الكميه ديالي كامله فهاد 500 غرام خرجت لي هاد الكميه ديال الطاكوس كامله. فكما شفتوا كيجوا الحبيبات معبورين، يعني قد الحبه قد اختها، وكذلك كيتطوى معايا بسهوله وناجح 100%. يعني ما كيتهرس معكم ما والو. من بعد ما برد فهذه هي النتيجه ديالو. وفي الاخير ممكن تعمروا به الحشو ما غادي يتهرس، ما غادي يتقطع معكم حتى الا جمدتوه وخليوه يعني وذوبتوه من بعد باش تعمروا به لي ساندويش لوليداتكم فما كيوقع معاه
حتى شي حاجه، مجرد انكم تخليوه فوق واحد المنديل حتى يتطلق من لاكلاص ديالو او الماء، ومن بعد تسخنوه في البانيني او آلة البانيني فكيجي رائع وكما درتوه في نهارو. فهذه هي الطريقه اللي كنعتمدها انا في لي ساندويتش ديالي. ان شاء الله تعجبكم الطريقه، وكذلك كما قلت لكم عجنوه بالماء بالحليب عوض الماء الا ما كانش متوفر عندكم حليب غبره. فحليب غبره كيعطيه واحد اللذه زايده، ولكن ممكن تستعملوا العوض ديالو الماء دافئ فقط. ونتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم، والى عجبتكم ما تنساوش تدعموني بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وبشي تعليق يكون زوين. وشكرا على المتابعه والى اللقاء.